إنك على وشك أن تحقق شيئا يود كل مدخن على ظهر الأرض أن يحققه، وهو أن تكون حرا. ملخص كتاب الطريقة السهلة للإقلاع عن التدخين. تأليف ألين كار، بصوت يحيى محمود. أراهن أنك لم تسمع كثيرا من يقول هذه العبارة، وهي: من السهل أن تقلع عن التدخين. فدائما ما يعاني المدخنون أثناء محاولتهم الإقلاع عن هذه العادة. في الواقع لو قيلت لي هذه العبارة وأنا مدخن لما صدقتها أبدا. فبمجرد التفكير في ترك التدخين تهاجمني مشاعر القلق والتوتر مما سأواجهه، فكيف إذا قمت بذلك فعلا؟ ولكن هنا وبناء على تجربتي سأدلك على طريقة ساعدت العديد من الأشخاص ومن ضمنهم أنا لكي تتخلص من إدمان التدخين. فهي طريقة لا تعتمد على قوة الإرادة ولن تعاني منها، كما أن نسبة نجاحها تصل إلى 90%. والأهم أنك لن تشعر بإغراء إشعال سيجارة أبدا. إنني متأكد من قدرتك على ذلك، فقد تمكنت من ذلك بنفسي. فهل أنت مستعد لخوض التجربة؟ الفصل الأول: للتخلص من سجن التدخين يجب أن يقتنع عقلك بأنه سجن. لقد كنت غارقا تماما في علبة السجائر، وكلما حاولت أن أقلع عن التدخين وجدتني أعود إليه خاضعا ومستنجدا ليخلصني من معاناة البعد عنه. لقد كنت أشعر بأن هناك رابطة قوية بيني وبين السجائر لا يمكن كسرها. كما وأثرت هذه العادة التي ارتبطت بها بكل جوارحي على علاقتي الزوجية، مما جعل زوجتي تحثني باستمرار على ترك التدخين. في الحقيقة كنت أتمنى تركه، وكنت أؤمن في قرارة نفسي بأنه لا يجلب لي المتعة، بل هو أقرب إلى سجن كريه الرائحة والمذاق. ولكن كنت على قناعة بأنه يجلب لي الاسترخاء والشجاعة والثقة، وإذا ابتعدت عنه سأكون في سجن أشد قسوة يملأه البؤس. لقد وصلت إلى مرحلة استسلمت بها عن محاولات الإقلاع، ولكن زوجتي لم تستسلم، إذ قامت بإرسالي إلى أحد المعالجين بالتنويم المغناطيسي. لقد ظننت أنه سيكون مضيعة للوقت، ولكن بعدها توقفت عن التدخين تماما. تمهل، لم أقل إن الحل يكمن في العلاج المغناطيسي، ولكن البحث الذي قمت به بعد خضوعي لهذا العلاج ساعدني على التوصل إلى السبب الذي جعلني أقلع بسهولة عن التدخين. لذا لطالما كنت أطرح السؤال الخاطئ، فقد كنت أتساءل عن سبب السهولة بينما كان علي أن أفكر في سبب الصعوبة. لتفهم أكثر، دائما ما كنا نسمع عن آلام الانسحاب الفظيعة، ولكن عندما تفكر في الأمر جيدا ستكتشف أنك لا تعاني من آلام جسدية، بل إن كل ما تعاني منه هو ألم عقلي فقط. وهنا كانت الإجابة التي أبحث عنها: يجب أن أقنع العقل بسهولة ترك التدخين. لذا سأقوم بإقناعك وسأجعلك تنظر إلى السيجارة باشمئزاز وتستغرب لماذا كنت تدخن من الأساس. ولتصل إلى ذلك يجب أن تلتزم بنقطتين رئيسيتين، وهما أن تلتزم بالتعليمات وأن تفهم كل نقطة أقولها لك. فنحن نحاول إقناع عقلك. والآن لنبدأ بشرح الطريقة السهلة. الفصل الثاني: التفكير بطريقة صحيحة هو عنصر النجاح في الطريقة السهلة للإقلاع عن التدخين. سأقول لك قاعدة أساسية لتلتزم بها. إذا كنت مدخنا فاستمر في التدخين إلى أن تنتهي من قراءة ما جاء هنا. في الحقيقة وضحت لي هذه التوصية حجم خوف المدخن من ترك السيجارة، إذ إن الأغلب لم ينهوا قراءة هذه الأسطر خوفا من أن يقلعوا عن التدخين. وهنا أريد طمأنتك. فقط فكر: ما الذي سأخسره بتركي للتدخين؟ صدقني لن تخسر شيئا، بل ستربح الكثير. تعتمد الطريقة العادية لترك التدخين على التفكير في أضراره. قد تكون طريقة نافعة، ولكنها تتسم بالصعوبة لثلاثة أسباب، وهي: أولا، الرغبة في التوقف عن التدخين موجودة، ولكن الصعوبة في الإصرار على متابعة ما بدأت فيه. ثانيا، عندما تضع قائمة بالأضرار الصحية التي ستتعرض لها ستشعل سيجارة لتهدأ أعصابك. ثالثا، عندما تفكر في أسباب الإقلاع ستشعر وكأنك ضحية عليه أن يتخلى عن صديقه. لذا يجب أن تبدأ في التفكير: لماذا أدخن من الأساس؟ بدلا من لماذا علي أن أقلع عن التدخين؟ وهنا تأتي الطريقة السهلة. عندما تبدأ بمواجهة مشكلة التدخين نفسها بتوجيه عقلك نحو التساؤلات الصحيحة: ما الذي تفعله السيجارة لي؟ وهل أستمتع حقا بالسيجارة؟ وهل حقا أريد أن أعيش حياتي وأنا أنفق الأموال وأهدر صحتي في سبيل لفافة كريهة الطعم والرائحة؟ لما أضعها أصلا في فمي وأخنق بها نفسي؟ إذن هل توصلت إلى السبب الذي يجعل من الإقلاع عن التدخين مهمة صعبة؟ اقتباس: والحقيقة أن السيجارة لا تمنحنا شيئا، بل إنها تأخذ منا أشياء وتعطينا شعورا جزئيا مؤقتا بتحسن نسبي لتخلق الوهم في أنفسنا. الفصل الثالث: من الصعب أن تقلع عن التدخين لأنه إدمان حقيقي. هل ترغب في الإقلاع عن التدخين؟ في الحقيقة إن جميع المدخنين يحلمون في ذلك حتى وإن أظهروا العكس.
ولكنهم يقنعون أنفسهم بأن الإقلاع صعب متناسين أضراره. وأولها خسارة المال، فإن الشخص الذي يدخن 20 سيجارة يوميا ينفق ما يقارب 50,000 جنيه استرليني. عندما تفكر في كل هذه الأموال، ألا تجد أنه قد تم صرفها وكأنك ألقيتها في القمامة؟ إن قيامك بالتدخين يسبب الاحتقان لرئتك بقطران مسرطن، وسد أوعيتك الدموية، وحرمان عضلاتك من الأكسجين. إنك تسبب لنفسك الضعف والتبلد. إنها العبودية للسيجارة. يدعي المدخنون بأنه من الصعب ترك التدخين لأنه هواية. أي هواية هي التي تتمنى تركها ولا تستطيع؟ أو أنه يساعدهم على الاسترخاء؟ فهل الحياة التي تمتلئ بتجنب التحذيرات والخوف من الأمراض مثل السرطان تجلب الاسترخاء أو السعادة أو النشاط أو الدعم؟ بالطبع لا. هل من الصعب لأنه ممتع؟ اسأل أي مدخن إذا لم يجد الصنف الذي يفضله ولم يجد إلا صنفا مقززا، فهل سيدخن؟ فسيجيب بنعم. فقد يصل الأمر أن يدخن ورقة مشتعلة، لذا فهو بالتأكيد ليس متعة. قد يقول أحد المدخنين بأنه اعتاد على أن يكون هناك شيء في يده أو فمه، إذن فلماذا تشعل السيجارة؟ أبقها منطفئة. أو قد يقول البعض بأنه يحب وصول الدخان إلى رئتيه، فهل تحب شعور الاختناق؟ أو أنها تقلل الملل؟ ولكن الملل شيء متعلق بالعقل نفسه، ولا يوجد أي شيء مسل في السيجارة. وقد يقول البعض إن السيجارة تزيد من ثقته بنفسه ومن شجاعته، ولكن أيضا يعترف بأنها تقتله. فلماذا لم يذهب إلى الطبيب؟ ببساطة لأنه لا يستطيع تركها، لأنها مصيدة كبيرة عندما يقع فيها يصبح مدمنا حقيقيا. الفصل الرابع. إن التدخين هو مصيدة كبيرة، ولكن يمكنك أن تخرج منها. التدخين هو مصيدة عظيمة، إنه فخ دون طعم، إذ إن بدايته مقززة وليست مغرية، وهذا في حد ذاته مصيدة، وقد ينساق إليها الأطفال محاولين تقليد الكبار. فلماذا يستمر في هذا الفعل من يقع به؟ إنه لسببين رئيسيين، وهما: أولا إدمان النيكوتين، وثانيا غسيل المخ. ما هو النيكوتين؟ إنه مركب زيتي لا لون له، وهو المادة الضارة التي توجد في تركيبة التبغ، ويعد عقارا إدمانيا. وهذا العقار أسرع مسبب للإدمان عرفته البشرية، إذ إن سيجارة واحدة تكون سببا كافيا لبداية الإدمان. فكل نفس من السيجارة يدخل إلى الرئتين يتم به دفع كمية صغيرة من النيكوتين إلى المخ، وهذه الجرعة تعمل بسرعة أكبر من جرعة الهيروين التي يحقنها المدمن في أوردته. وبما أن مستويات النيكوتين تنخفض في الدم بسرعة خلال نصف ساعة، يقوم المدخن عادة بتدخين ما يقارب 20 سيجارة يوميا. وبمجرد إطفاء المدخن لسيجارته تبدأ أعراض الانسحاب، وهذا يلغي وهم آلام الانسحاب، ويثبت أن آلام الانسحاب هي أعراض عقلية في المعظم، إذ يشعر المدخن أنه حرم من متعة التدخين، ولكنه خاضع للإدمان تماما مثلما يخضع لإدمان المخدرات. ولتتمكن من التخلص منه يجب أن تعترف أنك مدمن، فليس هناك أي ألم جسدي عند الإقلاع، إنما هي أعراض نفسية بحتة تتضمن الشعور بالفراغ وعدم الاستقرار. وعندما تستمر في التعرض لهذه المشاعر تبدأ بالإحساس بالعصبية وانعدام الأمان ونقص الثقة والانفعال. إنه مثل الجوع، ولكنك تأكل لتشبع. أما في حالة الدخان فأنت تدخن لتزداد جوعا لسم النيكوتين الذي يحتاج فقط إلى 7 ثوان ليسيطر عليك ويخدعك بمشاعر الاسترخاء والثقة. نظن أننا مسيطرون على حياتنا، ولكن في الحقيقة نحن نتأثر كثيرا فيما يصدقه العقل الباطن، أو كما أحب أن أسميه الشريك النائم. يتأثر العقل الباطن بأفكار ومعتقدات المجتمع، وقد استغل رجال الدعاية هذه النقطة أشد استغلال، فقد امتلأت الجرائد والشوارع بدعايات التدخين للتأثير على شريكنا النائم. وكذلك لم تخلو الأفلام من المظاهر المحببة لممارسة التدخين ومدى الحاجة إليه، لدرجة أن هنالك بعض اللقطات التي تكون فيها الأمنية الأخيرة لمحكوم بالإعدام أن يدخن سيجارة. قد تكون هذه الفكرة مرفوضة للعقل الواعي، ولكن العقل الباطن يتأثر، وتزرع به فكرة أن أثمن شيء يمكن أن يفعله الشخص هو أن يدخن. الفصل الخامس. اللحظات التي تلي التخلص من إدمان النيكوتين هي أسعد لحظاتك. أريد أن أنبهك لأمر في غاية الأهمية. قد تعود إلى التدخين فقط للتخلص من أعراض الانسحاب التي سببها التدخين من الأساس، لذا قد تلجأ إلى بعض الحيل مثل التقليل التدريجي، ولكن صدقني لن تستفيد، لأن إدمان النيكوتين سيظل كالوحش الصغير الذي يسكن جسدك ويجبرك على الاستمرار في التدخين لإطعامه من صحتك. أو قد تحن لأوقات الاسترخاء عند تدخين سيجارة بعد الطعام أو بعد الاستيقاظ من النوم، وهي أكثر الفترات المحببة للمدخن، ولكن هذا جزء من الخداع، فأنت بالفعل مسترخٍ من الأساس بسبب الطعام أو النوم، وليس للسيجارة دور في مدى استرخائك في تلك الأوقات.
ولكن حاجتك للتدخين هي ما سيزعجك حقا. تأكد تماما أن متعتك ستزيد بعد التخلص من عادة التدخين، لأنه حينها لن تكون خاضعا لمشاعر الانسحاب ولا للسيجارة، بل ستكون مستمتعا تماما بما يجول حولك وبما تقوم به. لذا أنصحك أن تتوقف عن التدخين، وأن تختار الوقت المناسب لفعل ذلك، مثل أوقات الإجازات، ليكون لديك 3 أسابيع خالية من الضغوطات، فهذه هي مدة انسحاب النيكوتين من جسمك بعد إطفاء آخر سيجارة. لتستمر في نجاحك بالإقلاع، تجنب كل ما يمكن أن يعرضك للفشل، مثل التأثير السلبي للمدخنين الآخرين أو مرورك بوقت عصيب يدفعك إلى العودة إلى متاهة التدخين. فقرة بارزة من الكتاب. ليس عليك أن تنتظر لكي تكف عن الذوق للسجائر أو لكي تصبح غير مدخن. تستطيع تحقيق ذلك في اللحظة التي تطفئ بها سيجارتك الأخيرة، وبذلك تكون قد أوقفت إمدادات النيكوتين. لقد أصبحت بالفعل غير مدخن سعيدا، وستظل غير مدخن سعيدا في حال لم تشك أبدا في قرارك ولم تنتظر حتى تصبح غير مدخن. الخاتمة. ليس من الصعب أن تتحرر من سجن التدخين، ويمكنك ذلك بإقناع عقلك بأنه تم خداعه ووقوعه في مصيدة عظيمة، مصيدة النيكوتين السام وغسيل الدماغ، وأن تتمسك بفهمك العميق لتقلع نهائيا عن التدخين بكل سهولة واقتناع. فقط اطرح على نفسك السؤال الصحيح: لماذا أجد عدم التدخين أمرا صعبا علي؟ فإجابتك عن هذا السؤال ستكون الخطوة الأولى نحو خلاصك من عادة التدخين. لا تفكر في ألم الانسحاب، فجميعها أوهام يخبرك بها عقلك. فالسيجارة لا تجلب لك الاسترخاء ولا تخلصك من التوتر والقلق، بل على العكس، تفكيرك بها يجعلك تعيسا. حاول التخلص منها وإطفاء السيجارة التي في يدك أو التي تفكر فيها الآن، واجعل منها ختاما لفصل من حياتك، لتبدأ فصلا جديدا خاليا من التدخين، مليئا بالصحة والسعادة. فاللحظات التي تلي تخلصك من التدخين هي أسعد لحظات حياتك.